كل سنة وانا ما عندي حبيبه، وهالمرة جيت احتفل وياك لان انت احلى حبيبه بالدنيا. يا بعد قلبي يمه. ويعني يكون رب العالمين يحفظك الي طولة العمر. يا بعد روحي، اموت عليك. فدوى اروح لك انا، وان شاء الله كن من عمري على عمرك. اسم الله عليك، انا من عمري على عمرك. الو الو. ها شنو؟ ايش بيك؟ ويا ما جاي تحكي؟ تحكي ويا بنيه. يا والله صار ساعة بعد قلبي وبعد عمري وانت تحكي ويا بنيه. اي تحكي حبيبتي، تحكي عباش عليك؟ كان مو جاي تحكي وياي. لا انت صرت قبالي، جيتي منك صرت قبالي وانت تردين بكيفك، جاي احكي البنية. يا ايوه بلا بالسماعه. من ام ذاك؟ مو مدى حبيبتك، صار لك ساعة من عمري على عمرك ومن عمري على عمرك. يا انت عباش عليك شنو؟ عبالي علي. لا جاي احكي ويا البنية، روحي روحي. الو. يا حبيبتي، لا هاي هيك ما ادري بالبيت لقيناها. يا لقيتها بالبيت من الاوائل. يا البنية مداك وان شاء الله وجعت. يلا ها حبيبتي، لا عادي يا عمري، فدوى اروح لك. الله يخليك. لا عفوا هاي مش عليها. والله ترى قلب ما عندها.